الأستاذ عيد اللي دائما في الخدمة ديالكم. نتمنى إن شاء الله اليوم تستافدوا معنا في الدرس الأول ديال الموديول اللي هو لي زيكريتور دانفونتير اي دو ريغولاريزاسيون اللي صدقوا عليه الاسم ديال لي ترافو دو فان ديكزارسيس. حنا اليوم إن شاء الله بالمساعدة ديال الأخ ديالي تنحاول ما أمكن نوصلوا لكم هذه المعلومة، ولو أن الوسائل ما عندنا وسائل بسيطة باش تنسجلوا غير بالتليفون، يعني ما عندناش شي وسائل هي وسائل تكنولوجية حديثة اللي يتمكننا باش نوصلوا لكم هادشي بصورة أفضل وصوت أفضل. اليوم حنا إن شاء الله غنشوفوا الدرس الأول مع لامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون، وحنا كما قلت لكم بأن إن شاء الله غنحاول ما يمكن نشوفوا البراتيك أكثر ما نشوفوا لا تيوري. إذا بالنسبة للبراتيك تكلمنا على لامورتيسمون، الموديول اللي هو لي زيكريتور دانفونتير اي دو ريغولاريزاسيون، وكاين شابيتر الأولى غنتكلموا على لامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون. إذا قلنا ما غنشرح لكمش لا تيوري باش نربحوا الوقت، غنتكلموا اليوم ان شاء الله على البراتيك. اذا لي فورمول اللي هما اساسيين اللي خصنا نتكلموا عليهم اللي هما خصكم تكونوا تعرفوهم مزيان. نبداو بلا فورمول الاولانيه اللي هي لو طو دامورتيسمون. لو طو دامورتيسمون كيساوي لي 100 على ان. شنو هي ان؟ هي لا دوري دو في بروبابل، يعني المده الحياه ديال واحد ليموبيليزاسيون. اذا يمكن لي نقول بان لو طو دامورتيسمون تيساوي لي 100 على ان كيعطيونا في لي زابليكاسيون ولا في لي زيكزامبل ولا في لي زيكزارسيس، وبالتالي القاعده تكون هي لو طو دامورتيسمون تساوي لي 100 على ان. من خلال القاعده هذه يمكن لي نخرج ان تتساوي لي 100 على لو طو دامورتيسمون. اذا بعض الاحيان تلقاو بان لي زيكزارسيس تقول لك خرج لي ولا كالكولي ولا ديتيرميني لا دوري دو في. اذا من خلال هذه لا فورمول الثانيه يمكن لي نلقى ان هي 100 على لو طو دامورتيسمون. بالنسبه لا فورمول اللي هي 3 غنتكلم على ليزانويتي، انويتي ولا اللي تنسميها دوطاسيون، اما انويتي ولا دوطاسيون اللي هي تتساوي لي لا فالور دونطري مضروبه في لو طو دامورتيسمون اللي حسبناه في الاول مضروبه في ام مقسوم على 12 شهر. بمعنى ام شنو هي ام هي المده اللي قدا داك ليموبيليزاسيون داخل لونتربريز. اذا شحال دوز لي في العام من شهر؟ يقدر يدوز لي 6 شهور 3 شهور 4 شهور على حسب المده اللي عطاونا. اذا تنبداو هذه المده ديال التاريخ فوق شرينا هذه ليموبيليزاسيون حتى التاريخ الاخر ديال العام اللي هو اخر شهر 12. تيبقى لنا شنو هي لا فالور دونطري؟ لا فالور دونطري هي لو كود داكيزيسيون. عندنا واحد ليموبيليزاسيون باغ اكزومبل عندنا ماتريال دو ترونسبور، وبالتالي شحال الكلفه ديالو اللي هي لو كود داكيزيسيون. كما تنعرفوا حنا لو كود داكيزيسيون تيساوي لي البري داشا نت اور تاكس. من تنقول لو بري داشا نت اور تاكس يعني تنشد لو بري داشا تنقص منه لي ريدكسيون كوميرسيال وتنقص منه لي ريدكسيون فينونسيير. كما تتعلموا نتوما لي ريدكسيون كوميرسيال هما لي 3 زير رابي ريميز ريستور، والريدكسيون فينونسيير اللي هو لي سكونت فينونسي. اذا ملي تنقص هادو بربعه ديالهم تيعطيني البري داشا اور تاكس ما داخلاش فيها اللاتيفيه. اذا اللاتيفيه غتكون تنزيد اللاتيفيه اللي هي نون ريكوبيرابل. اللاتيفيه اللي هي نون ريكوبيرابل راكم قريتوها نتوما في الموديول ديال لي زوبيراسيون كورونت. تنزيد عليها لي فري داشا. لي فري داشا باغ اكزومبل عندنا ترونسبور، دروا دو دوان، الفري ديال الترانزيت. كذلك تنزيد عليها لانستالاسيون. باغ اكزومبل شريت واحد الماتريال ديال الماتريال بصفه عامه تنزيد عليها لي فري ديال الانستالاسيون، وبالتالي هذا المجموع كامل قلنا تيعطيني لو كو داكيزيسيون. لو كو داكيزيسيون هي اللي تنسميها لا فالور دونطري اللي بشحال تقامت عليا هاد ليموبيليزاسيون، بشحال تقام عليا. اذا لانويتي ولا اللي تنسميها دوطاسيون تتساوي لي لا فالور دونطري في لو طو في ام على 12. اذا نبقاو حنا مع هاد لي فورمول هادو غنحاول ما امكن غنعطي واحد لابليكاسيون كيف ما عطيتكم انا في البي دي اف، راني حطيتو لكم في الجروب كذلك. اذا عطاونا لابليكاسيون الاولى، غنشوفوا لابليكاسيون الاولى قال لك كالكولي لو طو دامورتيسمون sachant que la durée de vie عندنا ان كمثال تتساوي لي 4 ans وعندنا ان
كمثال عطاونا 8 طون وعندنا ان كذلك تتساوي 10 ans وعندنا ان كذلك تتساوي لي 6 ans et 8 mois. حنا غنحاولوا ان شاء الله في لابليكاسيون الاولى راه عندكم في الكوليكو اللي عطيتكم سو فورم دو بي دي اف نحاولوا نجاوبوا على لابليكاسيون الاولانيه. اذا غنحاول نمسح ان شاء الله هادشي هذا نخلي غير لي فورمول اللي عندنا والابليكاسيون الاولى راه ديجا عندكم نتوما. اذا ان شاء الله غتمشيو معايا لابليكاسيون وغتتبعوا معايا. اذا نبداو بان تساوي 4 اذا في هذه الحاله لو طو دامورتيسمون تساوي لي 100 على ان وبالتالي غتولي لي هي 100 على 4 تساوي 25%. دونك نعاود ان تساوي 4 اذا لو طو تساوي لي 100 على لا دوغي دو في تساوي لي 100 على 4 سنين اللي عطاوني في لابليكاسيون تساوي 25%. بنفس الطريقه غنمشي لا دوغي اللي هي ان تساوي 8 طون. اذا في البي دي اف راه عندنا شي خطا رجعوا لي الله يخليكم هذيك اللي عطيتكم 10 ans مع جوج مرات هذيك رجعوها لي 8 طون. اذا في هذه الحاله لو طو دامورتيسمون تساوي لي 100 على ان تساوي 100 على 8 تساوي لي 12.5%. نتمنى تكونوا فهمتوا هذه القاعده هذه. اذا دائما تنستعمل لا فورمول الاولانيه اللي هي لو طو دامورتيسمون تساوي لي 100 على ان وبالتالي لو طو الا كان عندي ان تساوي 8 طون دونك لو طو تساوي لي 100 على ان تساوي لي 100 على 8 غنلقاو 12.5%. غنتقلوا للان الا كانت ان تساوي لي 5 كمثال. اذا كانت ان تساوي لي 5 في هذه الحاله لو طو تساوي لي 100 على 5 تساوي لي 20%. دونك هادشي تيبان لينا بسيط. اذا غنحاول ان شاء الله ما امكن حاجه بسيطه حتى نوصلوا لحوايج اللي هما صعابين شي شويه. ننتقلوا لمساله اخرى هذه اللي شي شويه فيها الخدمه. عطاونا ان تساوي 8 سنين او 6 سنين عفوا عندنا ان تساوي لي 6 سنين اي 8 موا. كيفاش غنحسب هذا؟ اذا المرحله الاولى كيفاش ندير تنحول كل شيء للشهور. عندي 6 سنين اذا عندي 6 سنين ان تساوي 6 تنضربها في 12 شهر باش نحولها للشهور تنزيد عليها 8 شهور تساوي اذا 6 في 12 غتعطيني 72 نزيد عليها 8 شهور غتعطيني 80 شهر. اذا انا لقيت 80 شهر. اذا في هذه الحاله لو طو دامورتيسمون تساوي لي 100 على 80 في هذه الحاله تساوي لي 1.5% او 1.5% غنضربها هاد لو طو حنا تنقولوا تنحسبوه سنويا يعني في العام شحال تيعطيني. اذا اللي خرج لي هنايا غنضربوه في 12 وبالتالي غتجيني هنايا لو طو غيساوي لي 1.5% مضروبه في 12 تساوي لي 15 1.25% ضربتها غتجيني 15%. اذا 100 على 80 غتجيني 1.25% باش نصحوا هذه. اذا 100 على 80 تجيني 1.25% وبالتالي لو طو غنضربها في 1.25% نضربها في 12 غتجيني هي 15%. اذا هذه هي الطريقه كيفاش نحسبوا لو طو دامورتيسمون. نحاولوا نضبطوا ان شاء الله هاد لابليكاسيون الاولى ومن بعد ننتقلوا لابليكاسيون الثانيه. اذا نحاولوا نضبطوا لي هادشي ولا تكون شي سؤال وجدوه ولا ما فهمتوش شي حاجه وان شاء الله ندوزو لابليكاسيون الثانيه. نبقاو ان شاء الله مع هذا الفيديو الاولاني هذا كان تجريب بالنسبه لينا ومن بعد ان شاء الله نحاولوا نطوروا من الوسائل ديالنا ان شاء الله باش توصلكم المعلومه مزيانه. وبالتالي يلا السلام عليكم نتلاقاو في الفيديو التالي ان شاء الله. السلام عليكم.